أنا اسمي ابتسام موسى من دير بلوط، مزارعة، عضو في جمعية الإبداع التعاوني للتصنيع الزراعي وعضو في بلدية دير بلوط. دير بلوط فيها 450 ست مزارعة. احنا هنا دير بلوط لها ميزة خاصة، انهن السيدات هن اللي بزرعن وبكمن فيها الأرض، هن اللي بخططن الأرض كيف بدهن يزرعنها، كيف بدهن يحصدنها، وين منتوج الأرض بكون قبل ما تبدأ السنة حاطات بذهنهن المخطط لمين هذا المنتوج السنة بدهن يعطينه شو تخطيطهن. الرجل عندنا ما بتدخل في أي شيء. مثل ما انت شايفه دير بلوط اولها هو السهل، فيها اشجار زيتون كثيره ومزارعين بحبوا الزراعه، بس احنا وجودنا في هالسهل هو تمكين في الارض ثبات فيها. مثل ما انت شايفه المستعمرات من الجهه اللي ورانا الجهه الشرقيه منا محاصرين الجدار الفصل العنصري من الجهه الغربيه، المستعمرات كمان من الجهه الجنوبيه محاصرين من جميع الجهات، والمستعمره اللي من الجهه الشرقيه بتزحف السهل. احنا وجودنا اول اشي وجود ثبات. ثاني اشي السهل هذا بمكننا اقتصاديا، بساعدنا في ظروف هالحياة بالراتب مع الرجل. انا بحس ان في دير بلوط انه الست والمرأة متساويين مع بعض، بيشتغلوا مع بعض، اشي موظف واشي بيشتغل في اسرائيل، وهي الست كيف هالارض اخر السنة اللي بتدرس ابنها، اللي بتجوز ابنها بتساعده، اللي بتساعده في البناء، يعني صرارة بتركز حجر على راي الفلاح. الأجر اللي أخذته بس الأجر الصغير هاي حسستها إنها مرة مؤثرة في بيتها وبتأثر في المجتمع، مؤثرة في المجتمع. المبلغ الصغير هذا خلانا نساء قويات في دير بلوط. قدمنا للاتحاد في مشروع، كانوا منزلين على النت انهم بدهم افكار ومشاريع رياديه، فتقدمنا انا ولما للمشروع. كان مشروعنا هو الستيفيا. الستيفيا هو سكر طبيعي بديل عن المحليات الصناعيه. طبعا اللي خلانا نلجا لهذا الموضوع انه كان في عندنا ارتفاع نسبه كبيره بمرضى السكري والاصحاب السمنه، ففكرنا انه احنا نوفر لهم بديل طبيعي بس انه ما ياثر عليهم، يعني بديل طبيعي يكون بيخدمهم ما ياثرش على صحتهم. فمن خلال البحث توصلنا لنبته اسمها ستيفيا. هي محليه وبيقدر مريض السكري يستخدمها بدون ما يرفع عنده السكري. طبعا اتحاد لجان العمل الزراعي هو اللي قدم لنا المشروع، قدم لنا البيت البلاستيكي والاشتال، شبكه الري. طبعا بالاول احنا خضعنا معاهم لدوره تدريبيه كانت مدتها 8 ايام، عملنا دراسه جدوى اقتصاديه للمشروع، وبعد هيك بلشوا التنفيذ وعملوا لنا البيت البلاستيكي. هذا بيشتغل حامل شنطه. والله يا لما بشوف المشروع بشوف حياتي بعد 5 سنين وين رح أكون، بيعطيني نظرة مستقبلية إيش ممكن أسوي بحياتي. المشروع بخليني أشوف إنه ممكن يصير إشي من ولا إشي، وممكن إنه البلد خصوصا لما تحط ببالها تعمل مشروع إلها خاص مع وجود المؤسسات المانحة إنها بتقدر تسويه وما تستنى للوظيفة وللعمل إنها تتوجه لإله. بالبداية عنا من التعداد السكاني الهائل ما كانش في عنا أرض نقدر نستأجرها ونعمل عليها المشروع. كمان كانت بالبداية إنه فكرة المشروع ما كانت ستيفيا بحد ذاتها، كان عنا المفروض نعمل مشتل، وخلال التدريب مع الاتحاد وأيام دراسة الجدوى الاقتصادية تبين إنه مش رح نقدر له ومش رح يكون مجدي إنه نسويه، فاتجهنا لنشوف أصناف طبيعية بديلة ممكن إن ندخلها على البلد مش موجودة وبتحل مشاكل وبتخدم القطاع عنا. وبعدين كانت عندنا مشكلة النقل،
هلا احنا مش ساكنين بهذه المنطقه فعليا، في عندنا صعوبه ان ننتقل بين المنطقه اللي احنا فيها. يعني هلا احنا تاخرنا عليكم بسبب المواصلات، كمان انه ما في خبره مسبقه عن الاستيفيا. يعني لا حتى دكاتره الجامعه او انه بالوزارات او اي مهندس اكبر منا بالعمر اساس انه نستفيد من خبرته، ما حدا بيعرف عنها لانها هي صنف جديد دخل على البلد. فكانت انه هون ركزنا دراستنا، وكان التحدي الاكبر انه نعمل هذا المشروع الفعلي. حاليا عندنا تحدي اكبر هي من ناحيه التسويق والماركتينج. هلا الشكل اللي احنا هلا عم بنسوق فيه مش كثير السوق حابه، فاحنا هلا بنحتاج لماكينه على اساس انه نعمل له فلتر باج زي الليبتون، على اساس انه الناس تعرف تستخدمه احسن ويلاقي عليه اقبال اكثر ويزيد المردود المادي منه. اي حدا كان بالمجتمع حتى لو بالبدايه من اهالينا، كيف انت بدك تروحي على بيت بلاستيكي كان فيها صعوبه، بس مع الوقت حتى اهل يعني صاروا الكل امن انه احنا فينا نعمل اشي منيح، وانه احنا مش جايين نتسلى، وانه هذا فعليا هو المشروع وحقيقي وإننا بنملكه، يعني لازم إننا نتابعه ونراعيه. فبصرنا احنا غيرنا وجهه نظر المجتمع لهذا الاشي، فكره انه البنت تروح لمكان ثاني وتعمل ببيت بلاستيكي. ويعني على جميع الاحوال برضه هذا دراستنا اصلا يعني الفكره بلشت من لما دخلنا الجامعه، انه يعني شو رح تستفيدوا انتم كبنات انه تدرسوا هندسه زراعيه، وانه هذا الشغل للشباب مش للبنات. هو اللي خلانا ندخل بالاصل انه احنا بنحب الاشي النظري كثير، بنحب الشغلات العمليه اكثر، بنحب الشيء التطبيق، يعني اشي انه او انه مجال انه ممكن ان انا اقدر بعد ما اخلص جامعه انه ممكن اعمل اشي خاص الي. فهذا هو السبب الرئيسي. بعدين هلا ما في فرق بين بنت وشاب، البنت فيها تساوي اي شيء وتكون بالمكان اللي هي بدها اياه طول ما هي قادره انها تعمله بنجاح. أنا لما أجي هون على المزرعة بكون كتير مبسوطة لأنه جاي على إشي ملكي، جاي أخدم إشي إلي مش اشتغلته عند حدا. غير هيك يعني أنا شو ما أعطيته هو راجع لإلي. غير هيك أنا ما عم بشتغل عند حدا يعطيني أوامر إمتى أجي إمتى أروح شو أسوي، فيعني أنا بدبر وقتي وبعمل وباجي على المشروع زي ما أنا بدي، عشان هيك في حرية بالشغل موجودة بالمزرعة. لما تخرجنا من الجامعة يعني ما كنت كثير حابة أنا ولما إنه كثير فكرة إنه إحنا نقدم للمؤسسات الحكومية، لأنه أصلا ما كان في وظائف، وإذا كان في وظائف بس على على المعارف والواسطات. ففكرنا إنه إحنا نعمل فكرة المشروع اللي تكون خاصة فينا. غير عن إنه إحنا ما حبينا نكون زي غيرنا من البنات اللي بيتخرجوا يتمهم بالبيت أو إنهم يضيعوا وقتهم بأشياء فاضية، إنه نبلش نعمل إشي لو ما نجحنا بس بكفي إنه جربنا. أنا كمان كثير بنحب إنه إحنا نكون مالكات لشركة مثلا أو لمشروع خاصة يكون كمان هذا المشروع يعني إنه ما حداش يكون عامل زيه يعني، وله أثر بغير، مش بس إنه مش حيلا مشروع وقائم، وكمان يخدم الناس. هلا أحكي لك شغلة، إحنا ناويين عن جد بصراحة. هلا يعني إذا في حال ربنا يسرها معنا وعن جد عملنا إشي منيح لقدام، إحنا مفكرين إنه يكون جزء منه إله للخير، يعني مشروع خيري، إن نشغل ناس مش قادرة تشتغل فيه، وإنه نكون في عائلات يعني نكون خلص نغطي احتياجاتها. فهيك إحنا بنكون مريحين من الداخل، وفعلا إنه إحنا حاسين بالسعادة. يعني هذا الإشي إحنا ناويين عليه وإن شاء الله إنه بصير. انه ممكن انه نعمل يعني اشي، نحاول نعمل اشي زي جمعية خيرية، نشغل الناس اللي مش قادرة تشتغل. فهو الاشي خيري اكثر ما هو صراحة انه بدنا مردود منه، انه يرجع لنا مردود مادي. بعدين يعني اللي بيطلع يعني خطوة خطوة، يعني بالضبط. بالنهاية ان شاء الله لك عم بصير معنا. شو بدي احكي شيء رد علينا كثير ان نبيع المشروع وبمبالغ منيحة، بس احنا رفضنا لانه احنا مش هدفنا المادي بحد ذاته. يعني احنا بنحب انه بس نكبر بالعمر يكون لنا اثر بالمجتمع، نكون مسويين اشي الناس تحكي عنه منيح، مش احنا اللي نشوفه منيح بس. حتى احنا هون ما بتوقف الستيب انه سكر محلي بس، سلسله القيمه له كبيره. ممكن ناس تيجي بعدنا لسه وتشتغل عليه، يعني ممكن احنا بنوفر قاعدين فرص عمل او فرص مشاريع لاجيال بعدينا كمان ممكن انها تشتغل عليه. فهذا الشيء كمان بحد ذاته بيعمل لنا سعاده.
على المستوى القريب احنا هلا يعني لما يحكوا عن الرياده، لما يحكوا عن الفتيات بذكروا اسم لاما ولارا بالموضوع. هلا على المستوى البعيد احنا يعني مشيت انا بهذا المسار لحتى اعمل انجازات تاهلني لحتى انه ممكن بيوم من الايام اني اصير وزيره الزراعه. ركزوا لي اهم شيء هذا. إذا فعلياً هذا الإشي صار بيوم من الأيام بكون أنا فخورة كتير بحالي، وبخلي أهلي فخورين فيي إنه تعليمهم لإلي وتربيتهم ما راحت هيك، بالعكس بنتهم أنجزت بحياتها. غير هيك ممكن أنا مثل ما هم ساعدوني لأكبر وأوصل لهنا، يعني أنا ممكن أساعدهم لقدام إنه بحياتهم وما أنسالهم ولا ينسولي تربايتهم لإلي. First of all, the local seeds are rain-fed, we plant these rain-fed seeds on the places and lands that we could not reach all of the time during all the year. So the farmers, we have a problem with water. They have a problem with water because the Israeli government control 90% of water in Palestine, and we have problems with the climate change, the precipitation of rain is getting lower every time, every season. Rain-fed crops, which are only local, they could grow in a very dry area and they are resistant to the drought. So the farmers who could not reach their lands in sea areas, they plant the local seeds and the local plants to protect their lands, because after a while these lands that need special permission to reach in specific times of the year, they protect it from the Israeli confiscation. So that could be the only solution to plant rain-fed crops. They do not need any service, they do not need irrigation or fertilizing. جربناها بأكثر من مشروع اللي هي أجرة المكان تعاوني. بعد ما قررنا نعمله ونشتغل في التطريز، لأني أنا تبرعت بدون مقابل، حلت المشكلة. بس يعني مع الستات صار يجوا، صار لنا عنوان، صار لنا صفحة على الفيس اللي تحدى عنا، وصار الناس تعرفه، فهلا كبر المشروع. بدنا أكثر من غرفة، بس ماشيين أمورنا فيها ضياق كثير، بس هن بيشتغلوا بترزقوا في بيوتهم، وأنا بشتغل جدا مبسوطة. هلا أنا يعني هذا التطريز وأنا أشتغل فيه هيك بشعر بحلاوة، بشعر واو هذا كلف 2000 شيكل.
زي المرأة. تطريز جديد. بشتغل في التطريز اللي عملوه أمياتنا في الخمسينات وفي الستينات، راحت باله. والست برضو اللي هي اللي بتيجي تطلع طول الشهر توبي تحصل على 300 شيكل. بس 300 شيكل هذول بيساعدنا في مش إنه مركن عليهم بس ولا البلاش. جدا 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 مبسوطة، وإني يكون عندي عدد أكثر، والستات برضو يكون لهم ناتج دخل أكثر من اللي هو بدخلهم في الشهر. بس إيش حاسين إنه بعيد، لأنه اللي معاي ما بيقدروا يشاركوا. زي ما قلت لك إني بشتغل عشان يحصل في آخر الشهر 300 شيكل 400 شيكل، وهي في بيتها بتقول لك منيح. شايفة هلا ما بقدر يساهم. لو بدنا إحنا نساهم على أسهم، يعني أنت تشاركي وأنا وأنت نفتح دكان، ما بقدروش. والله ما في شيء الا ظهرنا معانا بنصرف معنا شو عقد لحالنا احنا جبناها صغير وعدت علينا صغير، شو بدنا نعيش ولا لا؟ لأن احنا بدنا نعيش لهذا بوجي ولهذا بوجي ولا لا؟ يا ستي ناكل اليوم وبكره بيسر لنا. انا هيك بقول خلص، يعني هي مآمنة ربنا بيضيعش حدا كل يوم لا لا. هلا على المستوى القريب، هلا انا اصلا نموذج يحتذى به، يعني اليوم بس يحكوا مشروع ريادي. ليش في المدرسه حبيبتي ما ودوا ورانا نموذج للمراه الرياديه؟ هذا عمل له كت. انه انتم هون يعني بجوز الظروف مش زي هناك، مش متوفر شو اسمه الاموال والهاي، بس انتم بتشعروا بسعاده. شو بتحسوا ليش؟ لسه ما امتلكناش اموال، بس نمتلك اموال بنصير زيهم.